ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا ہمارا یہ دم دماغی مسائل کے حوالے سے ہے، چاہے وہ مسائل جادو کی وجہ سے بن گئے ہیں، جنات کے اثرات کی وجہ سے ہیں، نظر بد یا حسد کے اثرات ہیں، یا ویسے جسمانی بیماری کی وجہ سے دماغ متاثر ہو گیا ہے، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو چکی ہے، اکثر بلا وجہ سر میں درد رہتا ہے، دماغ پر بے وجہ بہت زیادہ بوجھ محسوس ہوتا ہے، حافظہ یادداشت کمزور پڑ چکی ہے، کوئی بات یاد نہیں رہتی، یا اس کے علاوہ دیگر کوئی بھی مسئلہ ہے دماغ کے حوالے سے، انشاءاللہ العزیز یہ اللہ تعالیٰ کے پاک کلام کی آیات ہیں۔ آپ کامل یقین سے اس دم کو سنیں، باوضو ہو کے آنکھیں بند کر کے اللہ کے پاک کلام کو سماعت فرمائیں، کامل یقین کے ساتھ شفا کی نیت سے اللہ کی ذات پر توکل کرتے ہوئے آپ اس دم کو سنیں۔ انشاءاللہ آپ کے دماغ پر جس طرح کے بھی اثرات ہیں، جادو، جنات، نظر بد، حسد کے، یا اس کے علاوہ جسمانی بیماریاں بھی ہیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے ہر طرح کے آپ کے دماغی مسائل اللہ تعالیٰ ٹھیک فرما دیں گے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمدا رسول اللہ، اشہد ان محمدا رسول اللہ، حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه، أذى من رأسه، أذى من رأسه،
أدمر رأسي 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 فمن كان منكم مريضا أو به يدمر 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 رأسي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا واشتعل الرأس شيبا واشتعل الرأس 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 قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وامسحوا برؤوسكم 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 وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على
رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يصب من فوق رؤوسهم الحميم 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 يصب من فوق رؤوسهم الحميم. بسم الله يفك كل سحر وعقدة في الرأس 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 بسم الله يبطل الله كل سحر وعقدة في الرأس بسم الله يبطل الله كل سحر وعقدة في الرأس بسم الله يبطل الله كل سحر وعقدة في الرأس بسم الله يفك كل سحر وعقدة في الرأس اللهم فك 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 كل سحر وعقدة في الرأس اللهم أبطل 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 كل سحر وعقدة
وعقدة في الرأس. اللهم أبطل كل سحر وعقدة في الرأس. اللهم فك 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 كل عقدة. اللهم فك كل عقدة. اللهم فك كل عقدة. اللهم فك كل عقدة. اللهم فك كل عقدة وسحر في الرأس. اللهم فك كل عقدة وسحر في الرأس. اللهم فك كل عقدة وسحر في الرأس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والنجم إذا هوى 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 والنجم إذا هوى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم رددناه أسفل سافلين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. إنا أنزلناه. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اهبطوا منها جميعا. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اخرج منها. اخرج منها. اخرج منها مذموما مدحورا. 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 اخرج منها مذموما مدحورا.
اخرج منها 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 اخرجوا انفسكم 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 اليوم تجزون عذاب الهون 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 عذاب الهون عذاب الهون عذاب الهون عذاب الهون اليوم تجزون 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 عذاب الهون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون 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 في الحميم ثم في النار يسجرون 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 في الحميم